السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. بغيت نشارك معكم هاد la vidéo ديال السفرية ديالي انا وراجلي لمدينة شفشاون. صراحة كانت زوينة بزاف بزاف. كما كتشوفوا هاد الدخلة ديال المدينه. من بعد قلبنا على l'hôtel، شفنا بزاف ديال البلايص، بصح لقينا هاد l'hôtel زوين. كما كتشوفوا هذه الازقه الزرقاء زوينين بزاف. كانوا الاثمنه مختلفين، كل واحد وعلى حساب، بصح في هاد l'hôtel اللي شدينا حنا زوين، هو بيوتا يعني فيه حتى المطبخ الا بغيتي طيبوا راسكم وهذا، ومحترم ونقي. هنا الدخلة ديالهم. بالنسبة لليلة كانوا حسبوا لينا الليلة 250 درهم، 250 درهم الليله. درنا حنايا مده 5 ايام، وصراحة كانت 5 ايام وكبيره بزاف. يعني normalement اللي بغى يزور مدينة شفشاون 3 ايام كافيه او 4 ايام، وغير 3 ايام وكافيه. علاش؟ حيت نهار ديال اقشور ونهار في راس الماء ونهار في مدينة شفشاون، حيت مدينة صغيرة تقدر تدورها غير في نهارها، غير في نهار كتشوف كاع البلايص، يعني من الصباح حتى الليل، حيت كتبقى حتى الليل يعني المحلات حالين والناس خارجه كيدوروا. كما كتشوفوا ديال l'hôtel اللي كرينا، هادو البيوت. من بعد كنطلعوا الفوق كنلقاو الكوزينة وهذا هو la terrasse عندهم تما. la terrasse عنده اطلالة زوينة بزاف وجاي في ال centre. بالنسبة لهذا l'hôtel هذا يعني في ال centre، تمشي راس الماء على رجليك، تهبط للسوق على رجليك، المدينة يعني راك في الوسط، الدور على رجليك. ما كانش transport، ما تحتاجوش نهائيا. حتى باش تهبط للطاكسيات باش تمشي للاقشور تهبط يعني على رجليك وانت وصلتي للطاكسيات ديال اللي كيديو الاقشور او وادلا واللي بغيتي. هذا هو la terrasse الاول. كاين la terrasse اخر الفوق، وصراحة دوزناها زوينة بزاف بزاف. الناس مشورين ومدينة زوينة بزاف بزاف. هنايا نطلعوا la terrasse الثاني، حتى هو زوين ونقي وزوينين في المعاملة يعني وال calme. صراحة كانت تجربه زوينة بزاف بزاف. هذا هو la terrasse الثاني. كتطلعوا الفوق كتلقاو la terrasse اخر زوين صراحة ومبرد ونقيقي. زعما l'hôtel زوين بزاف بزاف. حتى الموقع كما قلت لكم موقع استراتيجي كما يقولوا، يعني تمشي لفين ما بغيت غير على رجليك، تقدر تبقى على برا الوقت اللي بغيت وتجي عاد، يعني ما كاين الامان، يعني ما تخافش، شي يعني نقي والامان، ما تخافش على راسك. هذه هي مدينة شفشاون. هنا كنت صورتها لكم في العشية حيت كنا وصلنا ليها ما ديك 12 ديال النهار ولا. ايوا راكم عارفين، ارتاحينا، بدلنا علينا، دابا غادي نخرجوا باش نتغداو على برا ونضربوا دويره خفيفة ومن بعد عاد ندورو، حيت اصلا كما قلت خدينا يعني السيمانه، كانت 5 ايام كانت كافيه انك تدور في مدينة شفشاون. هنايا كنشارك معكم الازقه ديالها. كنا خرجنا من l'hôtel وطالعين الفوق باش نشوفوا شي resto، حيت اول مرة حنا نجيو ليها. نشوفوا restaurant باش نتغداو فيه. كانت عامرة شفشاون بالنسبة في مدينة في شهر، عفوا، في شهر 7 كتكون عامرة بزاف، شهر 7 و8 عامرة بالناس ديال الداخل والناس ديال الخارج. بصح يعني زوينه، تقدر تدور فيها، ماشي انها مزدحمه وهذا، زوينة بزاف. هنا في الازقه ديال مدينة شفشاون كاين الصناعة التقليديه، بالنسبة للهياضر، بالنسبة للصوف، الجلد، هادوك اللي كيداروا في البيبان ديال المفاتيح. يعني كاين بزاف الصناعة التقليدية فين ما درتي، les tableaux كما كتشوفوا. يعني نتوما كتمشاو نتوما كتلقاو بزاف حويجات زوينين، يعني تاخذهم souvenir معاك او les cadeaux للحباب. يعني كاين الخير ما شاء الله، النقره، les accessoires، شنو ما قلبتي كتلقاو. بالاخص عاوتاني كاين دوك البلايص فين كتصوروا، يعني مصاوبينهم تما صحاب المدينه، يعني باش كتصور فين كتلقاو تذكار. واللي زوين في الشاون باردة بزاف بزاف وكدور كتلقى الماء، يعني فين ما درت كتلقى الروبيني وتحلو وتشرب الماء ديال العيون. يعني ما شاء الله، انا حماقيت عليها الصراحه، زوينة بزاف. ننصح اي واحد بغى يسافر يقصد مدينة شفشاون، زوينة بزاف. انا نخليكم مع الفيديو تشوفوه حتى الاخير، زوين بزاف بزاف، نتمنى يعجبكم. من بعد ما درنا في الازقه كلهم ديال مدينة شفشاون، هنايا كنوصلوا لهاد الساحة سميتها ساحة القصبة، لان فيها واحد القصبة فيها مسجد زوين كبير، وهنا كاينين المحلات و les restos يعني اللي تقدر تاكل فيهم مختلفين، كل وحده شنو كدير، واكثريه يعني كلهم متشابهين في الطواجن، ولكن كل وحده والاختصاص ديالها والنكهات ديالها. هذه هي باب عفوا ساحة القصبة، كتسمى ساحة القصبة حيت فيها القصبة تماك اللي كيديروا فيها هادو les restos. هنايا demandينا شلاضه وطاجين. واحد التعقيب صغير ان الثمنات في الماكلة طالعين عندهم وال qualité ما كانتش زوينة، الطياب كان شوية ناقص صراحة. هذه هي القصبة اللي قلت لكم عليها، الطياب كان ناقص كما قلت لكم، كانت الخضرة شوية ما طيباش، خليناها هكاك واللذه ما كايناش. انا هادشي اللي ما عجبنيش تما، الطياب عندهم ناقص. صافي هنايا كنكملوا فيديو اننا كندورو في القصبة، هي هذه كبير زعما كتهبط حتى لتحت وتولي تطلع، كل محلات والمحل وشنو اختصاص ديالو، كاين les accessoires ديال les cartes postales، الكسوة، ملابس تقليدية عصرية، دوك ديال les souvenirs كيبقاو اللي زوين. كما قلت لكم فين مشيتو تلقاو روبيني خاصة ديال الماء. غير في نهار واحد درنا دوره كبيرة على المدينة كما كتشوفوا، فين ما مشينا تلقى الماء ما شاء الله. هذا هو المسجد اللي في القصبة، ملاصق او مجاور مع القصبة اللي قلت لكم. دابا كان تقريبا المغرب، من بعد ما تغدينا درنا دويره صافي قربات المغرب، كنا راجعين بحالاتنا l'hôtel. صراحة كيجي زوين انك تدور فيها في الليل، كيكون الديكور في شكل احسن من النهار، كيكون ديك الاضواء والازقه وكلشي زرق، يكون المنظر زوين. صافي وهنا سالينا الجولة ديالنا مدينة شفشاون. غادي نمشيو l'hôtel، غادي نرتاحو، نتوضاو، نصليو، نطلع la terrasse نديرو كويس ديال اتاي ونجلسو مع هذا المنظر الزوين. يعني كانت البرودة ومنظر ديال المدينة شاعله الضواء كما كتشوفوا، كان غزال بزاف بزاف. نتمنى la vidéo يعجبكم، وإلا نال اعجابكم ما تبخلوش عليا ب les likes. مرحبا بكم في القناة، ان شاء الله جاي الجديد، ودعمونا بواحد like وواحد ال commentaire زوين. شكرا بزاف على اهتمامكم وعلى انكم شفتوا الفيديو. الفيديو الجاي ان شاء الله يكون احسن. شكرا بزاف.